السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو الدرس ديال لو موفمون إي لو غوبو اللي هو الحركة والسكون. ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين، وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. دونك على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك غنبداو لو موفمون إي لو غوبو. هنا غنديرو لا غولاتيفيتي دي موفمون. دونك هنا Ahmed y a su dans le bus de ramassage scolaire qui roule lentement dans la ville. يعني أحمد قاس في le bus ديال scolaire اللي هي transport scolaire. وسامي marche dans la rue pour rejoindre sa place. يعني سامي اش كيدير؟ سامي كيتمشى في ديك الطريق اللي كاينه في الداخل ديال البيس وغادي باش يشد البلاصه ديالو. هاجر اللي هي هنا هاجر qui attend son bus sur le trottoir. Le regarde s'éloigne. يعني هاجر كتسنى البيس اللي هي اصلا كتشوفها قريبه جايه توصل ليها باش تطلع حتى هي باش تمشي للمدرسه. دونك هنا غندرسو الحركه ولا السكون ديال هاد الاشخاص. دونك هنا احمد، هنا سامي، هنا هاجر، هنا لو بيس بارابور لي زوتر اللي هما شنو؟ احمد، سامي، هاجر، لو بيس. دونك حنا نبداو باحمد. احمد بارابور احمد، يعني هنا اوروبو ما كتبتهاش، ولكن حنا دائما كندرسوا الاغلبيه اللي كندرسوه هما شنو؟ احمد مع هاد الاخرين، اما احمد مع احمد دائما كيكون اوروبو. دونك هنا احمد بارابور شنو؟ لسامي، يعني احمد بارابور سامي. دونك سامي ها هو غادي كيبعد على احمد، يعني احمد غيبان لي في حركه، يعني اون موفمون. احمد بارابور هاجر، دونك هاجر كيغيبان ليها احمد كيبان ليها في اون موفمون حيت اصلا جاي عندها، يعني غيبان ليها في حركه. ولكن بالنسبه لاحمد بارابور لو بيس غيبان ليها اوروبو حيت اصلا هو قاعد في لو بيس، يعني ما غتبانش بانه كيتحرك. دونك هنا نشوفوا سامي. سامي بارابور احمد، يعني سامي كيفاش غيبان بالنسبه لاحمد؟ سامي الا لاحظتوا كيتمشى في لو بيس، يعني غيبان ليه اون موفمون. سامي بارابور سامي هنا اوروبو حتى هو. سامي بارابور هاجر كي غيبان ليها اصلا سامي كيتحرك والطوبيس جاي، وهاجر غتبان يعني كتبان لي طوبيس جاي يعني كتحرك، يعني هادوك اللي كاين في الداخل ديالها بحال اللي كيتحركوا، يعني حتى هو اون موفمون. سامي بارابور لو بيس، يعني لو بيس سامي كي غتبان ليه طوبيس راه هو كيتحرك، يعني كيفاش هو كيفاش سامي مقارنة مع لو بيس، يعني لو بيس دابا هي كتحرك وسامي كيتحرك، يعني غيكون اون موفمون. لا ميم شوز بالنسبة للآخرين. دونك دابا لو ريزومي اللي غنوصلو ليها هنا بور ديكريغ لو روبو او لو موفمون دان كور، يعني باش نقولوا ان واحد الجسم في سكون او في حركه. اي نيسيسير دو شوازي ان اوتر كور، يعني ضروري خصنا نختار واحد الجسم اللي كنعتمدوا عليه باش نقولوا ان هذا الجسم في حركه او في حاله سكون. دو ريفيرونس ابيلي لو ريفيرونسيال، اللي هو كنسميو لو ريفيرونسيال اللي هو الجسم المرجعي، هو اللي كنعتمدوا عليه، اللي كنقولوا انه هذا في حركه. بالنسبه لك مثلا انت شي شجره، ما حد كتبعد على ديك الشجره كتقول انك في حركه، ما حد واقف ما كتبعدش عليها واقف، يعني انت في حاله سكون، يعني ديك الشجره هي اللي كتسميها لو ريفيرونسيال. لو ريفيرونسي ايت انكور سوليد انديفورمابل، يعني هاد لو ريفيرونسي كيفاش خصو يكون؟ خصو يكون واحد سوليد انديفورمابل، يعني غير قابل شويه كلون شوازي كوم ريفيرونس بور اوتيليزي لو موفمون دان اوتر كور، يعني هو اللي كنعتمد عليه باش ندرسو الحركه ولا السكون ديال واحد الجسم اخر. اون دي كان كور اي اون موفمون، كنقول ان واحد الجسم في حركه بارابور ا اوتر كور مقارنه مع واحد الجسم اخر. بري كوم ريفيرونسي سي سا بوزيسيون شونج بارابور ا سو ريفيرونسي، كما قلت لكم خص لا بوزيسيون خص يتبدل. تماك فين كنقول انني في حركه، علاش خصو يتبدل؟ حيتاش الا ما كانش ما كيتبدلش يعني انا في حاله سكون. encore peut-être au repos يعني immobile par rapport à un référencié et
en mouvement par rapport à un autre référentiel. يعني واحد الجسم يقدر يكون في حالة سكون لواحد الريفيرونسيل، ويقدر يكون في حالة حركة لواحد الريفيرونسيل آخر. L'état de repos ou de mouvement d'un corps dépendant des référentiels choisis. دائما السكون والحركة ديال واحد الجسم كتعلق بالريفيرونسيل شوازي، كتعلق بداك الجسم المرجعي اللي كنختارو. On dit que le mouvement et le repos sont relatifs، يعني كنقول أن الحركة والسكون مفهومان نسبيا. دونك دابا غنشوفو التراجيكتوار، يعني غنشوفو المسار. La trajectoire d'un point d'un corps mobile est la ligne continue qui joint l'ensemble des positions successives occupées par ce point durant son mouvement. نشرح لكم هاد لا تراجيكتوار. دابا انا غادي في البحر، كنتمشى في ديك الرمله، يعني رجليا كيبانوا في رجليا، هادوك الرجليا يعني الاطر، يعني الاطار ديال الرجلين ديالي هما ديك البوزيسيون سكسيسيف، يعني متتابعين، ديك المواضيع متتابع، يعني اللي كنديرهم اللي هما عبارة عن نقط. لا ناتور دو لا تراجيكتوار ديبوندون دي ريفيرونسي سواجي. هاد الطبيعة ديال المسار كتعلق كتعلق بديك الجسم اللي كنختارو، الجسم المرجعي. دونك سي لا تراجيكتوار ايت اون دغوات، الا جاب لنا المسار ديالنا عبارة عن مستقيم، كنقولوا ان لو موفمون، كنقولوا ان الحركة ايدي ريكتيلين، كنقولوا انها حركة مستقيمية. سي لا تراجيكتوار ايت ان سيركل، الا جاب لا تراجيكتوار عبارة عن دائرة، لو موفمون ايدي سيركولير، يعني كيكون عندي حركة دائرية. سي لا تراجيكتوار ايت اون كورب كيلكونك، يعني ملي كيكون عندي المسار عبارة عن واحد الشكل كما كان، لو موفمون ايدي كورفيلين، يعني كنقولوا ان حركة منحنية. دونك نشوفوا هنا امثلة. دونك هاد الطوموبيل غادية نيشان، دونك هنا عندنا تراجيكتوار ريكتيلين، يعني شفتوها مستقيم عبارة عن ضغوط. هنا تراجيكتوار سيركولير، يعني مسار دائري، الا شفتو عقارب الساعة كيديروا واحد مسار دائري. دونك هنا تراجيكتوار كيرفيلين، يعني مسار منحني، يعني الا شفتو هاد البالون كضرب واحد الدورة هنا عاد كتدخل لهاد الشبكة. دونك دابا غنشوفو لي تيب دو موفمون، يعني موفمون دو روتاسيون، غنشوفو الحركة، انواع ديال الحركة، يعني غنبداو بحركة الدوران. Un corps mobile est en mouvement de rotation autour d'un axe fixe si tous 6 points décrivant des arcs de cercle centrés sur l'axe de rotation du mouvement. Les points qui appartiennent à l'axe de rotation sont immobiles. غنشرح لكم هادشي في الأمثلة. دونك هنا عندنا موفمون داغو d'un vélo maintenu immobile. يعني هنا الرويده ديال واحد البيكالا، يعني هاد اللاكس قال لك النقط اللي كينتميو لهاد اللاكس دو روتاسيون خصهم يكونوا ايموبيل. وبالنسبه للاخرين يعني خصهم يديروا واحد، يعني دائما الاخرين غيديروا واحد الغوطاسيون، ولكن داك الغوطاسيون خصهم يديروا يعني الغايون ديالهم يبقى هو ما يتبدلش الغايون ديالهم. تما كنقول انه كيدير واحد موفمون دو غوطاسيون. لا ميم شوز هنا في الباب، هنا عندنا الباب كيدير واحد موفمون دو روتاسيون على هاد لاكس تيتا، يعني هاد لاكس تيتا لي بوين اللي كينتميو ليه خصهم يكونوا ايموبيل، ما كيتحركوش، ولكن بالنسبه للنقاط اللي كينتميو للباب خصهم يكونوا موبيل بارابور ا لاكس. هنا كنقول انه عندي موفمون دو روتاسيون. دابا غنشوف النوع الثاني اللي هو موفمون دو ترانسلاسيون، يعني حركه ازاحه. Un corps mobile est en mouvement de translation si deux segments joignent deux points quelconques de ce solide se déplacent en conservant la même direction. Le segment reste parallèle à lui-même. يعني هنا قال لك دابا واحد الجسم خص يبقى فواحد، الا درتي ليه الازاحه يعني المميزات ديالو خصهم ما يتبدلوش، يعني غير بدل بلاصتو ولكن المميزات اللي فيه ما يتبدلوش. مثلا الا درتي عليه واحد الفيكتور ولا واحد السيغمون درتيها عليه رسمتيها عليه، يعني خصك تلقاها الا بدلتي ليه البلاصه تلقى ديك السيغمون كتحافظ على نفس المميزات ما تبدلوهمش. دونك نشوف الامثله. دونك هنا شنو عندنا لاسانسور. دونك هاد لاسانسور درنا فيه جوج متجهات، درنا هنا ا سي ودرنا هنا ا بي، يعني خديناهم دو سيغمون. الا شفتوا هاد لاسانسور كيطلع وكيهبط، يعني اش كيدير لنا؟ كيدير لنا واحد الموفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين، كيدير لنا واحد حركه ازاحه
مستقيميه، طالع هابط طالع هابط، يعني حركه مستقيميه. ولكن هاد لي فيكتور ديالنا ولا هاد السيغمون ديالنا ما كيبدلوش المميزات ديالهم، يعني لي كاركتيرستيك ديالهم. كما كتشوفوا هنا موفمون دي كابين دو لا غروند رو، يعني هنا كما كتلاحظوا هنا هذا المقصور ديال اللعب، كتلاحظوا هنا كاين عندنا موفمون دو ترانسلاسيون سيركيلير، يعني حركه ازاحه دورانيه، يعني كيدير واحد حركه دورانيه. لاحظتوها هنا، يعني حتى هما خدينا دي فيكتور اللي هما هنا كيحفظوا لنا نفس المميزات. دونك هنا عندنا موفمون دو لا كابين دو تيليفيريك، يعني هنا كيكون في الثلج، ولكن لاحظتوا هنا غير كيكونوا منحني، يعني داكشي علاش عندنا هنا موفمون دو ترانسلاسيون كورفيلين.